Bonjour et bonsoir à toutes et à tous. Salam alaikum. Azouf Lawan. اليوم جينا ندير لكم لاشين كوزين آية أمير مطبخ آية أمير. Une vidéo unboxing نتاع الموديم روتور دي لينك. هذا دي لينك نعيطولو دي لينك دي اس ال 2790 U جاي اون نوار. هاولك ما كتشوفو هنا في الديسان عنده دو زونتين جاي اون نوار. هاو البري تاعو شعشيتو 470,000. دونك افون ما نبدا الاخر لانبوكسين نحكي لكم رابيدمون وعلاش شريت هذا الموديم. باسكو انا عندي موديم تاع اللي جاني مع اجي تيليكوم هذاك هوم جيت واي اش جي 532 او. دونك عندي انا اون كونيكسيون تاع 10 ميجا. عندي كونيكسيون تاع 10 ميجا اوكتي. اون رياليتي كي ندير انا التيست تاع لا فيتاس تاع لا كونيكسيون يجيني غير 6 ميجا اي كالك. ما تلحقش 7 ميجا. 6.70 6.80 منها. صافي كي رحت ريكلاميت عند لاجونس تاع الجيري تيليكوم واش قالوا لي حبني. قلت لهم انا قبل ما قالوا لي قلت لهم انا بني عندي ان بروبليم تاع تسقيف لا كونيكسيون. تسقيف لا كونيكسيون راهي مسقفه. دونك امبوسيبل تلحقني 10 ميجا راهي مسقفه تلحقني غير 6 ميجا. دونك من بعد هذيك نديركم اون فيديو وتشوفوا لا فيتاس تاع ندير فيديو وحده عليه حاب تشوفوا لا فيتاس تاع لا كونيكسيون ديالي. كي رحت شكيت قالوا لي لا كونيكسيون ما راهيش مسقفه. الوغ انا داخل الموديم هذاك الكونفيغوراسيون تاعو. من بعد نوريكم فيديو تشوفوا بني مسقفه لا لين ل 8 ميجا. كي تكون مسقفه 8 ميجا يلحق لك 6 فيرغول. دونك كي يكون عندك انت حاب يلحق لك 10 ميجا لازم او موان تكون لك لا لين تاعك في 12 ميجا. صافيك كي رحت شكيتو منا قالوا لي بلي لا بروبليم راه في الموديم راك مستعمل موديم قديم يفوت تبدل الموديم دير موديم دي لينك. انا شريت موديم دي لينك. دوك نتبعوا نشوفوا اسكو عندهم الحق ما عندهمش الحق. راح ندير موديم دي لينك ونشوفوا اسكو تطلع 10 ميجا. ما كاش تسقيف من عندهم. قالوا لي فتحنا كاع لي بور ما كاش تسقيف. قالوا لي دير موديم دي لينك تجيك 10 ميجا. انا شوي سير ساتر ما على باليش. دوك نشوفوا بالك راني غلط. راح ندير موديم دي لينك ونديروا التجربه تاع افون ما ندير موديم دي لينك تاع لا فيتاس سبيد تيست تشوفوها. و ابري ما ندير دي لينك نشوفوا اسكو تبدلت لا فيتاس ولا لا. دونك سي بور سا شريت دي لينك وراح ندير له دوكا لانبوكسينغ. دوك هاوليك الدي لينك نتاعنا. هاوليك دوكا هنا شوف واش فيه هنا في البواطه. هنا عندك 2 زون دو غارونتي دي اس ال شيريال برود باند كونيكشن دي اس ال 2790 U وايرلس ان 300 دي اس ال 2 بلس موديم روتور. انا هذا واش قالوا لي بني هذا اللي يتقبل لي فيتاس دو كونيكسيون الكبار هذا الموديم. دونك فيه واش فيه الخصائص تاعو. فيه انتجريتد فايرويل فور ا سيكور كونيكشن. دونك فيه ان فايرويل انتجري. فيه سويتش اب ديوال دو 1 لان بور كونفيغوريشن ستريم ميوزيك ترانسفير فايلز سيرف ذا ويب اند بلاي اونلاين جيمز. سبيد اب تو 300 ميجا بيت سكوند. قادر زعما هذا الموديم قادر يلحق حتى 300 ميجا كونيكسيون تاع 300 ميجا. دونك يو اس بي بور فور 3 جي لا 3 جي تقدر فيها اونتري يو اس بي تاع 3 جي. 5 دي بي ديتاشابل اونتينا فور بيتر وايرلس كوفيراج. دونك هاد لي دو زونتين هادو ما لا ديفيرونس مع 2750 او اللي جاي بيض دي لينك هذاك الابيض سيكو هو عنده لي دو زونتين هادوما فيكس ما يتنحاوش. الوغ هذا لي زونتين تاعو يقدروا يتنحاو. دونك الويفي تاعو ابارامون الي اكسيلون اي بي في 6 ريدي بروتكت يور نيتورك فروم انترنت ثريت. شوفوا الكوتي هذا واش فيه. هنا فيه باكاج كونتنتس. هاوليك واش فيه باكاج كونتنتس. دونك هذا دوك بعد نفتحو نشوفو داخل واش كاين. على حال من بعد نوريكم ميم كومون لو كونفيغوري. جو في ان فيديو وحدها تاع لا كونفيغوراسيون ديالو. هاوليك هنايا وايرلس ان 300 دي اس ال 2 plus modem router. Donc, what this product does, create a wireless network to share a high-speed internet connection with ADSL 2+. نورمال ADSL 2+ هي اللي تحمل لي كونيكسيون الكبار، c'est-à-dire au débit. Access files, stream music and play online games across your home. Why wireless N300 is better? قال لك هنا وعلاش wireless N300 سي الميور. Based on wireless N300 technology, the DSL 2790U provides a high-speed connection with extended wireless coverage.
دونك قال لك عنده ويفي فور تاعو. هنا راه مديسيني كاع واش عنده في لارير، بعد نفتحو نشوفوهم. عندنا البور تاع الانترنت وين يدخل الكابل لان، لا وين يدخل الكابل تاع الخيط تاع الانترنت. عندنا كات بور لان. عندنا هاي اللي تاع اليو اس بي هذيك اللي قلنا تاع 3 جي. عندنا البوطون تاع الدبليو بي اس بوطون اللي نشوفو كيفاش نديزاكتيفيوه في الانستالاسيون، مازالش يريح ما ماكتيفي. وايرلس اون اوف بوطون، تقدر تطفي وتشعل وتطفي الويفي غير بالبوطون تاع لاريال. باور بوطون باش تطفيه كومبلي وتشعلو، وباور كونيكتور تاع 3 سنتي. شوفوا هنايا واش عندنا. ها مليك هنا دي اس ال 2790 فيه كاع لي زوبسيون اللي يقدروا يكونوا. دونك شير انترنت كونيكتيفيتي فيه، بلug اند بلاي انستانتلي فيه، secure your network with dual active firewalls SPI and NAT فيه، advanced parental control فيه، share document photo music and video over your network كاينه، enhanced wireless security with WPA2 and advanced encryption standard AES فيه، wireless connectivity فيه، wireless N150 connectivity فيه، wireless N300 connectivity فيه، USB connectivity فيه. combine with this D-Link product for a complete solution. network adapter, desktop adapter, storage. بون شتو هذا من اللور واش فيه، من الكوتي واش فيه الانتيريور تاع الكونفيغاسيون تاعو، لا بواط D-Link واش تدخل الباكاج، مينيموم سيستم ريكويرمنت هاي ليك، وهنا نيميرو تسيري ومنها ما اشبه. بون دونك شيناه 470,000. دونك بسم الله on va commencer son ouverture. نبدا نفتح البلاستيك هذاك. هاي هذا هاس هذا هذا et l'autre côté. Voilà. Après, le plastique protecteur هذاك je vais l'enlever. Voilà. نحو البلاستيك دو بروتيكسيون. دونك هاي لا بوط نتاعنا. on va l'ouvrir ونشوفو واش فيه. صافي ابارامون يتفتح منا هايدا، تقدر تفتح هايدا. هاوليك هنا واش يجي فيه. دونك الحاجه الاولى عندنا هذا الوارونتلي اند سيفتي انفورميشن، الورقه هذه فوالا امبورطون انفورماسيون الانسان هذا يقدر يقراهم بيان سور. عندنا لو ليفري D-Link كويك انستالاسيون جيد. كويك انستالاسيون جيد هذا فيه الانستالاسيون رابيد كيفاش ندار، كي تفتح الباكاج هاوليك واش فيه وكاع كيفاش دير ليطاب 1 ليطاب 2 ليطاب 3 ليطاب 4. دونك انسان ديفيرون هنا عندك اون اونغلي لوط بارتي اون عرب بالعربيه. هاوليك هذا اللي ما يعرفش يقراه يقولوا كيفاش ينصاليه. والورقه هذه D-Link كود ستيتمنت تاك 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 تاع فيه الكونتاكت فيه منا. هاي ليك البواطه تاعنا هاي ليك. دونك نبداو نجبدو. هاوليك الموديل تاعنا شوفو صغير شباب ما شاء الله الله يبارك. خلينا نفتحو اون ديرني. دونك البواطه هذه نحي الكرتون هذا نشوفو كاع واش فيه الداخل. فوالا نحي الكرتونه. دونك هاو الترانسفورماتور ديالو فيه ترانسفورماتور تاعو باور ادابتر ترانسفورماتور input 100 240 فولت 50 60 هرتز output 12 فولت 1 امبير. دونك هاوليك الترانسفورماتور ديالو فيه ترانسفورماتور فيه لو فيلتر هذاك
هاذيك لو فيتر ديالو. كان حاجه امبورطون كي تشرو هكا موديل جديد توجور بدلو الفيتر اللي يجي معاه استعملوه هو. انا عندي فيتر مي جو في اوتيليزي هذا. هاذيك لو فيتر مكتوب فيه ADSL سبليتر. ADSL سبليتر. عندك منا تدخل لا لين تليفونيك، ومن الجهه الاخرى عندك دو سورتي دي فيش ار جي 45. عندك وحده تروح هنا سي انديكي مكتوب هنايا فون، هنا الخيط اللي يروح للتليفون والخيط اللي يروح للموديل منا لازم تستعملوها. عندنا كابل هاوليك افيك لي فيش ار جي 45. هذا اللي يروح هذا يتبرونشا منا ADSL سبليتر تبرونشا هنا، ندخلو هذا منا وهذا يروح للموديل. وعندنا ان كابل لان، عندنا ان كابل لان هاوليك مع لي بور لان هادو، دونك مع لي زونطري هادو تاع اللي دخلوا في البور لان. صافي هاد الكابل لان هذا واحد يخرج من الموديل ويروح للبيسي. دونك هذا واش فيه قاعد داخل البواطه. دوكا شوفوا لو موديل تاعنا او داخل بلاستيكه هذا نجبدوه هاوليك. دوك شوفوا من بعد هذيك اسكو المقوله تبع الكذاب حتى باب الدار، كما يقول لك تبع السراق حتى باب الدار، تبعوا الكذاب حتى باب الدار. قالوا لي شري الموديل ديالك تجيك دي ميغا بلي ماناش مسقفين لا كونيكسيون، دونك دير باك الموديل ديالك باش تقدر تلحق دي ميغا. دوك نديروه ونشوفو. دوك هاوليك الديلينغ تاعنا شباب بحال هكذا. هنا ملوكين لي دو زونتين هادوك، هادي تتفتح نفتحوها كرتونه هايليك. هاهم لي دو زونتين تاعنا يتفتحو هايدا هايليك نحيت لي دو زونتين نحيت الكرتونه باش يبانو لنا لي دو زونتين. ومن بعد المونتين هادي تدور هكذا وتطلع هذا في السما، كيما هادي تدور هكذا وتطلع في السما. فوالا عندنا دو زونتين هاهم ليك. فوالا نحاول البلاستيكه الفوقانيه هذيك. دونك هاوليك لو فامو موديل افيك دي زونتين. هادو هما دي زونتين يتنحاو ماشي كيما في الموديل تاع 2750 او الابيض ديالك الابيض. عندنا لي زونتين هادو ما يتنحاوش، هادو يتنحاو كتقصر لك ولا تقدر ترومبلاسيها. دوك هاو لو موديل. عندنا تاع الباور، عندنا تاع هنا تاع لي شحال من البيسي راك يشعل فيهم الضو 1 2 3 4 تاع لي كابلان هادوك لا راك مبروشيهم. عندك تاع الويفي، عندك تاع الكتريسيتي، عندك كلش. دونك هاوليك ومن بعد حكي نبرونشيه نديرلو فيديو تشوفوه مبرونشي تشوفوا كيكون شاعل. شوفوا معنا هنا دوك نوريكم لونتين هذيك كومون الي ديتاشابل. دونك تقدر تقيديها كيما تحب دون لو سونس اللي تحب. هادا ديرها هكذا كيما حبيت. دونك انا جو في لا ديتاشي. تشوفوا بني هنا في هذا الموديل تاع 2790 او اي ديتاشابل. تحكم هنا دور اب هاي تنحات لونتين هايديك بارابول الابيض. لا سول ديفيرونس معاه سي كو ماشي ديتاشابل. هنا الي ديتاشابل تزيرها بيان ومن بعد لونتين هذيك ديرها كيما حبيت. دونك هذا هو الموديل تاعنا. دوك ما بقالنا هزنا نشوفو اللور لاريير تاعو. في لاريير هنا واش عندو ها مليك كيما الاخر. هاي ليك هنا لونطري تاع الخيط دي اس ال يدخل هنايا. هذا اللي درناه في الفيتر يدخل في الفيتر من جهه، والجهه الاخرى هذه تدخل هنا تدخل هنا. هاي لا تدخل هنا. وهنا عندنا لي كات بورلان. هذاك الصفر واحد يدخل في البيسي جهه، والجهه الاخرى تدخل هنا ديرها في الان ولا الدو ولا الثرا ولا الكات عندك هنا. فوالا
عندنا هاوليك اليو اس بي بور لا 3 جي اللي عنده شغل فلاش ديسك اللي كونتينيون 3 جي. هنا دبليو بي اس طفيه وتشعلو. الوايرلس لا بروتيكسيون تنحيها ديرها وتنحيها الاخر اونكا زعما تنسى المود باس ديالك ومنها تاع الموديم منها تاع كونفيغاسيون منها هادي طفيها وتشعلها. يعاود يولي ازيرو يولي اكسيسيبل نابورت كي يقدر يدخل. دونك هادي فوا لا ديزاكتيفي دخلوا ليكم في لا كونفيغاسيون تاع الموديم كومون لا ديزاكتيفي باش ميم كي دير الدرك هنا ما دير والو. هنا وايرلس اون اوف وايرلس اون اوف تحت البوطون هذا باش ديزاكتيفي ولا تاكتيفي الويفي. هنا الموديم هنا الباور تاعو اون اوف باش تطفي وتشعل. هنا وين يدخل ها وليك ترانسفورماتور تاعنا تريسيتي من جهه برونشي في تريسيتي والجهه الاخرى هذا يدخل هنا هذا. دوك هاوليك راني وريتكم كاع واش فيه. دونك جو في لبرونشي ونتبعوا الكذاب حتى باب الدار. الى عندهم الحق نقول لكم عندهم الحق، الى ما عندهمش الحق ريحت لي ريحت لا كونيكسيون عندي ما تلحقش دي ميغا، تلحق تريح توجور في 6 وراهي مسقفه كما قلت لهم انا مسقفين لا كونيكسيون. قال لك لا فتحنا كاع لي بور مع اللي غير تبدل الموديم تنحي هذاك اللي راه عندك هوم جيت واي اجي 532 او القديم ودير دي لينك تجيك دي ميغا. دوك نديرو ونشوفو. على حال دوك نديركم فيديو تاع تيست تاع سبيد تيست افون ما نبلاصي هذا بالهوم جيت واي هذاك اجي 532 او باش تشوفوها بلي راهي ماهيش تلحق دي ميغا، راهي تلحق 6.7 6.8. ومن بعد ما نانستالي الموديم هذا وندير عليه الفيديو واحد تاع كونفيغوراسيون تاعو كومون لو كونفيغوري، ندير لكم فيديو من جديد نتاع لا فيتاس تاع لا كونيكسيون نعاود نشوفوها اسكو ريحه تدور في 6.7 6.8 ومنا ولا لحقت لدي ميغا ولا قربت على دي ميغا ولا اسكو عندهم الحق واش قالوا لي في لاجونس كليونتيل ولا في ماشي في لاجونس كليونتيل واش قال لي في لاجونس كليونتيل وفي السيرفيس تكنيك نتاع الجيري تيليكوم. دونك ا توتالور ومن بعد كنخدم لكم افيك فيديو كيكون برونشي شاعل كاع الضوء هنا نخدم لكم لا فيديو. دونك هاوليك بعد ما درت لكم فيديو تاع الانبوكسينغ هذا رانا شفتوها الريفيو. هنا برونشينا الموديم بيان سور هنا جلي كونفيغوري راه فونكسيونيل كيما راكم تشوفوا. ها كاع لي لومير مشعولين، عندك الباور، عندك هنا اللان هذا كنبروشي مع البي سي، عندك الويفي، عندك الانرجي الكتريك هاوليك ولا لا لين تليفونيك اللي راهي كاينه. دونك فوالا لو موديل تاعنا راه فونكسيونيل دي لينك دي اس ال 2790 يو. دونك اللي حاب يشوف كومون كونفيغوري لو موديم هذايا راح نديركم اون فيديو جوست ابري تاع لا كونفيغوراسيون تاعو. الي تري امبورطونت كومون لو كونفيغوري لازم تشوفوها باسكو الموديم هذا فيه اون فاي اللي يقدروا يبيراتيو لكم الموديم نتاعكم. دونك سي تري امبورطون تبعوا معنا لا فيديو هذه اللي راح نديرها جوست ابري تاع لا كونفيغوراسيون تاع الموديم هذايا. جيسبر بلي هاد لا فيديو عجبتكم. الى عجبتكم ليسينو دي كومونتير دي لايك اي بارطاجيو لا فيديو هذه او ماكسيموم باش الناس تشوف هذا الموديم وتعرف عليه. راك تشوفوا دو زونتين اموفيبل ويتنحاو. بارطاجيو او ماكسيموم باش الناس تشوف هذا لا فيديو وشجعونا. قناه مطبخ انيا امير كويزين انيا امير. اون فو دي ان بروشان فيديو. تشاو.